اليوم احنا بترشيحة رحلتي بناهي معاكي رح استضيف جارته الحجة ام مروان، رح اسمع منها ومنه عن الدعم اللي قدمته الحجة وكيف فتحت بيتها عشان ترميم الكنيسة هاي، نعملها وجبة زاكي. تعالوا معنا. صباح الخير ابو امجد. اهلا اهلا حبيبي، اهلا فيك. اهلين، مش تمام؟ اهلا وسهلا فيك بالترشيح. انت بتعرف انا امي من هون يعني طبعا عايشها هاي البلد. جارتنا. شو اخبارك؟ اهلين حبيبي. مني تعرفنا عنك شوي عن شغلك. ناهي معك ترشيحة. اشتغلت في سلك التعليم 40 سنة، وبنفس الوقت كمان عندي مكتب للتأمين. حاليا متقاعد. بدي اسمع منك شوي عن البلد صراحة، ما نسمع عن ضيفتنا كمان عن كل اللي صار معها بالنسبة لترميم الكنيسة كمان. بالنسبة للبلد أجواء هادي جدا، بلد نحسد عليها على الهدوء اللي موجود فيها. بتستقبل كل الناس، يعني في ناس كثير بترشيحة ساكنين يعدوا من ترشيحة، اجوا سكنوا بترشيحة، او من اللاجئين الداخل اللي قراهم تهجرت بعد 48، او اليوم اي شخص من بلد ثاني بيقدر يجي يشتري بترشيحة وبنستقبله بكل ترحاب. بالنسبة بسموش تعايش، انا بسميه عيش مشترك. بين كل الطوائف، بين كل العائلات، بين كل الفئات المجتمع. تشعرش غني فقير، تشعرش من دين لدين آخر، الكل البيوت متداخلة، ما فيش يعني حارة هي تعد لطائفة معينة، إنما البيوت متداخلة بأغلب الحارات. كل الحارات الجديدة والقديمة هي بيوت متداخلة. العيش اللي عاشوه جدودنا ببياتنا لليوم احنا بعدنا مكملين فيه، وبالعكس بنجرب انه نطور هاي العلاقات لإشي أحسن لأولادنا لكل البلد. حلو. الكنيسة أنتوا قررتوا ترمموها، مزبوط؟ صح. وكان في مشكلة إنه لازم التراك أو السيارة كيف نوصل نفرغ وراء الكنيسة. فجي جارة عندنا ام مروان هواري، هي عرضت انه ينهد عندها جدار مبني يعني كامل وجدار حلو مرتب. طلبت انه هدوا جدار، فوتوا على من بيتنا، من باب بيتها للحكوره لورا الكنيسه حتى نفرغ. فرغنا هناك حوالي 50 سياره سيارات كبيره. هذا عمل حوالي شهر، تحملت الغبرة، تحملت الضجة، تحملت كل الأشياء. وأكيد عمتها الشغيلة. وكانت شو لاوي يوم ومرتين وثلاثة تعمل كل الوقت تشتغل. يعني الإشي اللي عملته هاي المرة ففكرش فيه إنساني تاني، بس احنا بنعرفها هي طبيعتها بهذا الشكل. يعني القد سموحة، القد بتحب الناس، بتحب البلد، وبتحب تعطي قديش ممكن. يعني لو حدا تاني من البلد كان كمان بيقبل فكرة؟ بفكر لأنه نوعية الناس بهاي الطيبة يعني، وهاي العطاء اللي بيعطوك تقريبا بتلاقي مثلها، بس هي عندها أكثر يعني من الاندفاع والعطاء والقرار على المحل. يعني لا سألت أولادها على المحل، افتح عمي إسا بدو يشتغلوا، ما تعوقوش والكنيسة قديش عمرها؟ الكنيسة حسب كيف بيقدروها يعني بحدود بين 700 ل 800 سنة. وانتم كعائلة أنا كيف ما بعرف إنه أنتم من العيال الأولى بترشيحها. من العيلة الأولى. من العيلة الأولى. على فكرة هاي اللي في معلومة أعطانيها الدكتور شكري عراف، هو باحث للمدن الفلسطينية والقرى الفلسطينية في الشمال. كيف بتعرف أول عيلة مسيحية في البلد؟ كيف؟ كان جوابه، هو سألني هذا السؤال، أنا ما عرفتش يعني، لا فيش عندي هاي المعلومة. فكان جوابه بتفتش على بالبلد مين ماخذ عيد الفصح أول يوم. العيلة اللي ماخذة هذا العيد بتكون هي أول عائلة موجودة بالقرية مسيحية. فهيك فيش مشكلة يعني، بتفوت على البلد تسأل مين ماخذ أول
الفصح بيكون هي العيلة الأولى في، وهي كنتش عارف قديش عمري يعني، ما جديد عرفتها من الدكتور شكري عرف. فمشان هيك هاي الكنيسة بسموها كنيسة المعايكة نسبة لعائلتنا. للعيلة. عائلة معيكة. هسه بالنسبة لأم مروان يعني هي كل واحد له ام واحدة، هي بالنسبة لي كمان ام تاني لأنه من مصدرنا وجارة لدار جدي كانت كل وقت يعني أنا عندهم مع أولادها، مشان هيك بتحترمنا وإحنا بنحترمها كثير. هاي المحبة. وهي طبيعتها وعلاقاتها حتى مش بس بالبلد، مع قرى تاني بتوجه زيارات، محبوبة يعني ومعروفة بشخصيتها وعطائها وحبها للناس. حلو حلو، مبسوط اسمعنا. شو رايك نطلع شوي على الكنيسة تفرجيني اياها ونكمل مشوارنا ونشتري باقي الاغراض كمان عشان لازم نعمل اكل اليوم. طبعا. اهلا وسهلا. تفضل. إذا الواحد بمرق بشوفهاش الكنيسة. طبعا الشارع ببينش لأنها قدامها عمار. مرحبا. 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 شو أخبارك؟ كيف أنت؟ هلا بونجا. يا هلا. أنا أبونا متذكره من كثير زمان، يعني كان أصحاب مع حياة الوالد واحد، بعدين هو اللي عمدني. هاي سنة ب 83. تمام. شو اخبارك؟ حبيبي كيف انت؟ كل شيء تمام؟ الله يسعدك. اسمع منك هيك الاجواء، اول شيء الكنيسه هيك جوانيه بتيجي ما ببينش من الشارع، يعني ما بتخليش الناس بتعرف عنها كثير كمان. مزبوط. انه الكنيسه كانت موجوده هون والبيوت كانت حواليها، يعني هون كانت الحي هذا كانوا يسموه حي المعايكي. اوكي. لدرجه انه حتى الكنيسه كانوا يقولوا عنها كنيسه المعايكي، يعني عائله معايكي. فبالنسبه لنا هاي الكنيسه كان كل الوقت نفكر انه رح نوصل لوضع انه نصلحها، لحد ما اجى صاحب الغبطه البطريرك تيوفيلوس. نحن اخذنا مسؤوليتنا انه كل الشغل اللي برا نحن نصلحه. صاحب الغبطه سوى الكنيسه كلياتها واكثر تكلفه يعني ليه بيكلف واحد كانت استغرقت سنه كامله تقريبا، شغل سنه كامله لانه كان مهجومه. اما هاي الكنيسه ما انا ما شفتش على شكلها تقريبا، لانه كان الحائط الشرقي كان حائط صحيح دغري، ما كان في برمة الهيكل الراديوس. بنفع نفوت نشوف؟ تفضل. بس من هون نفوت من هون. تفضل. تفضل. حسب التقليد البيزنطي في الكنيسة البيزنطية أو الأرثوذكسية في مذبح وفي مائدة. المذبح اللي الكاهن بيحضر عليه القربان، والمائدة اللي بيتم عليها تقديس القربان. هذا حسب النظام البيزنطي. الشكل هذا هو شكل موسيقي حتى ينطي الصدى، الصوت يوصل للمؤمنين بدون ميكروفونات. فالبرمي هاي الراديوس هذا هو وظيفته انه ينقل الصوت بدون انكسار للموجات الصوتيه، يطلع من الهيكل بشكل صحيح واللي اخر الكنيسه يسمع الصوت ويسمع الكلمات. بالنسبه لنا بالطقس البيزنطي ما في موسيقى، على اساس انه مهم جدا المؤمن المصلي يسمع الكلمات ويعرف هذاك اليوم تذكار اي قديس. بعكس الكنائس الغربيه بيستعملوا البيانو والموسيقى اللي ترتفع اكثر من صوت الكلمات. في الكنيسه الارثوذكسيه بالعكس، نحن بهمنا انه الكلمه تصل للمؤمن حتى يتغذى فيها. هذا الصليب اللي هو موجود هو الصليب القديم تبع الكنيسه. هذا الصليب القديم تبع الكنيسه، يمكن اكيد شيء قديش عمره يعني؟ بتصور انه شيء 200 سنه كان شكل. ولما نقلوا للكنيسه الجديده اخذوا كل شيء منهم، حتى الايقونوستاس اللي هو بيقسم قدس الاقداس عن الكنيسه اخذوه لهناك للكنيسه الجديده. فانا قعدته حتى يتركب على ظهر الكنيسه. الصوره اللي قدامنا هي في إلها الرمز الكبير للعذراء وشفاعتها. نحن بنسميها بنقول لها في الكنيسه ملكه السماء. باليوناني بيقولوا لها بليتيتيراتون اورانوس. هذه هي،
وهي شفيعتنا. فهي تحتضن كما ظهرت في القسطنطينية وفي أورشليم لما بعد اليوم الثالث من دفنها ظهرت بهذا الشكل. وأضافوا إلها صورة السيد المسيح، لأنه في الكنائس الأرثوذكسية ممنوع تكون العذراء لوحدها. اوكي. لأنه حتى ما نخطئ في كيف بسموه في العبادة، يعني العذراء هي أم المسيح، فهن دائما لازم أم الشفاعة، ولكن في كل أيقونة لها في الكنائس الأرثوذكسية لازم يكون معها الابن حاضر موجود معها، أو محتضنيته أو حمليته، أو هي حمليته بتبوس إيده. هاي أيقونات كثيرة في الكنيسة. والضيفة تبعتنا اليوم هي ساكنة هون، أنا فهمت منه. كمان كان في مشكلة بأنه تفوت تتفضى وتترتب وتتنظف الكنيسة وينقام منها كتير ورا الكنيسة. ورا الكنيسة يعني. مروان. مروان. مروان جارة اللي ايش ما بنحكي عنها ما بنعطيها حقها. هذه الحقيقة، ما بنكفيلاش حقها. من أول يوم اللي كانت تعمله مع العمال مع المتعهد، كل النهار يضل فوق راسهم قهوة، مي باردة. حتى أول يوم بتعمل أكل، فقلنا لا أكل، هن بيعملوا أكلهم، هن بياكلوا. يعني هذا بيرجيك قديش أول شيء الحياة المشتركة في هاي البلد، وهذا اللي نحن نفتخر فيه ونمتاز فيه. هذا هو تاريخ يعود إلى عمر بن الخطاب. عمر بن الخطاب لما دخل لأورشليم استقبلوا بطريرك سفرونيوس في 638، استقبلوا وأعطاه مكان حتى يصلي، كان مخصص للكنيسة جنوبي كنيسة القيامة، وهناك يعملوا جامع عمر. برجع التاريخ على ترشيح عليه، نحن نشوف انه امرأة مسلمة أرملة بتيجي بتشارك العمال في عملهم، كل النهار بتضل معهم. امرأة جدا جدا غريبة في طبعها، في علاقتها، احترامها للكنيسة، احترامها للناس غريب جدا. فهي احنا يعني مهما نحكي ما بنعطيهاش الحق. صرنا بهالفترات نحس انه شيء غريب، المحبة بين الطوائف صارت نحس انها شيء غريب. اكيد انه احنا بنحكي اليوم، احنا شايفين ايش عم بيصير اليوم، ومش بس بين الطوائف، حتى بين الطائفة الواحدة في حروب بين الطائفة الواحدة، اذا كان بين مسيحيين او بين اسلام. فاليوم بنشوف انه امرأة أرملة تيجي وتوقف حد العمال وتعمل لهم قهوة كل النهار وتعمل لهم المي الباردة تجيب لهم، أكيد غريب. ونحن مهما نعطيها ما نعطيهاش الحق اللي لازم هي تاخذه مننا. نحن كرمناها بالسنة الغابرة، كرمناها في يوم عيد الفصح، وهذا التكريم رمزي. نحن نتمنى أنه نكرمها بشكل أوسع وأكبر من هيك، لأنه امرأة لا تستطيع أن تتجاهل حقها على الكنيسة. وهذا مثل ما قال أبو أمجد، هذا هو المثال الحقيقي لحياتنا في ترشيح. اليوم بالفعل احنا عايشين هاي الحياة. يعني ما أنا 38 سنة كاهن، لم أدعى لفض مشكلة بين مسلم ومسيحي. الله يديم المحبة بالبلد، وتضلكوا هيك مع بعض. انبسطت كثير اني شفتك كمان، انا صار كثير زمان كان قرايب نحن في الله يخليكم، الله يقويكم. بس اللي بدي اقوله شغله بسيطه. اول شكر لمنتهى الهواري اللي هي مروان جارة الكنيسه. ثاني شكر لصاحب الغبطه اللي بالفعل يعني فتح جيبه ودفع مع اللجنه القيمه على مساعدات الكنائس، لجنه يونانيه على مساعدات الكنائس في فلسطين وفي اسرائيل وفي الاردن. فنحن نتشكرهم باسم رعيه الروم الارثوذكس، ونتشكر كل واحد بهالبلد ساعد وقدم خدمه او حتى تبرع من جيبه الخاص. وشكرا للتلفزيون على هاللحظات هاي الحلوه اللي شكرا نوصل كلمتنا للملأ. شكرا لك. شكرا لكم، الله يخليكم. كمل مجل نهارنا اليوم، يلا نجيب شويه اغراض. تفضل. شكرا لك حبيبي، الله يسعدكم، الله يقويكم. شرف. طيب خذ لنا شويه خضره.
ايوه شو بناخذ معنا؟ هيك حبتين شومر مرتبات، في قرع هاد كمان هيك حبتين. حجم كبير صغير؟ لا بفرقش، بدنا نفرمهم احنا. خذوا لنا ضمة زعتر، بصل اخضر. يلا فول بلدي فول بلدي. العافية، اخبارك؟ يعطيك العافية. سلام حبيبي. سلام. بدي شوية لحمة مطحونة زي ما كان. شو عمي؟ هلا اغراضنا كلها حاضرة. حاضر جاهزين لشو؟ هسه بدي منك تساعدني ما كم من شغله انا. اول شيء بدنا نطلع البذرات من هدول، عشان شو بدنا نسوي فيهن هدول؟ بدنا نعمل وجبه تركيه. بدنا نحشيهن لحمه نطبخهم بالفرن. بدنا نعمل كمان طبخه فخاد مع فريكي ولحمه خروف مع بعض، بنخلطهن عشان الفريكي تطعم من لحمه الخروف. والدجاج عندنا من فوق بدنا نحط عليه كثير بهارات. لقينا بالسوق احنا زعتر كمان، لسه الموسم يعني شتاء، فبنزيد على الطبخه كمان زعتر. حلو. الزعتر البلدي. وبدنا نزيد كمان خضره، جبنا قرع احنا وكوسه وفاصوليا، هدول بنستعملهم مع التمرات ونطبخهم كلهم بالفرن. بس لازم اضرب الفرن انا. هاي حمتين. هاي اول شيء، بس انا لازم اعطيك سكينه. يلا مشان نطلع هاي بالضبط. بدنا نحززهن، نقيم هاي ونقيم البذره منهن. هاي اول شيء انا بدي ابلش بالدجاج عندنا. انت قلت لي انك بتعمل اكل صح؟ دائما انا بشتغل بالاكل وبحب الشغل بالاكل. شو يعني؟ اي انواع اكل؟ كل الاكلات. شو يعني بتساعد المدام شو بالبيت؟ طبخين؟ ايوه بساعدها ايدي وايدها. هي بعد التقاعد ولا قبل التقاعد؟ لا زمان دائما. هدول الدجاجات بدنا حضرات. هسه بدنا نقليهن احنا شوي صغيرة. بنحضر معهن باقي الشغلات. هذا الزعتر بنطلع منه الورق احنا. عشان نفوتوا معنا على الطبخة. نزيد منه شوي كمان على اللحمة المفرومة. اليوم الناس كثير عم تحكي عن الأكل التركي وبيحبوا الأكل التركي. فهسه هي هلا موضة هسه مسلسلات تركية. كمان الأكل التركي هيك الناس كثير عم تتعامل معاه. طيب هذا الغاز. كنا شوية زيت. هيك بدك اياهم؟ ايوه يم فيكس. لسه بربع ساعة ثلث ساعة بدنا نحضر. حتى النسوان بتتفاجئ يعني انه كيف بسرعة بمشي الاكل وكل الشغلات. وانا دائما بقول لهم انه اهم شيء اول شغلة انه كل الاغراض تكون حاضرة من قبل. هاي واحدة من الشغلات اللي هي مهمة عشان الطبخة ما يتأثرش فيها شيء. بس احنا مش راح نملح الدجاج ولا شيء، بعد ما نقليه بنملح الطبخة كلها مرة واحدة. هدول عندنا جاهزات. حلو. في عندنا هدول لحمة، جوز الطيب، فلفل، كركم، بس بدنا نعجنهم مع بعض. حضرات هدول عندنا؟ هدول حضرات بس جاهزة. انا بدي اعجن لك هدول.
عشان نعمل حشوة. بدنا نحشيهن ونرتبهن. هسه شو السر بالموضوع كله؟ الخضرة تبعتنا كلياتها بدنا نغليها، وهدول بدنا نفوتهن كلياتهن على الفرن، بس المي اللي راح ينطبخوا فيها كلها من نفس البهارات اللي احنا استعملناها. ليه؟ لانه عندنا التمر كتير حلو وبنحط كتير بهارات عشان نخفف الحلاوة بالضبط. وهي لحمة ملح، بس بدنا نزيد كمان زعتر بقلبهن. الزعتر بعطينا حرقة. لا زي ما هن ورق أحلى. بعطينا حرق الزعتر لأنه صار كتير بهارات وملح، حرقة الزعتر والحلاوة تبعت التمر. هيك بدنا نعملها وحدة وحدة. هيك وحدة، هيك بقلبها وحدة وحدة. ايوه هي عليك. ولا ترتب لنا اياها هين تكرم عشان اكمل بالباقي انا. هاي عندنا الزيت سخن غاد. هسه بدي اقلي الدجاجات انا، بدي اقليها. أيوة. نرتبها نحطهم بصحن على جنب عشان نحضر الفريكي مع الخضره الباقي ونفوتهم كلنا على الفرن. هاي نص الدجاجات حضرات هسه. نزيد عليهم لحمة الخروف عشان الطعمة. نقليهن شوي صغيرة. شو وضعنا؟ خلصنا. شو رأيك؟ منظرها كيف؟ جنن. نشوف الطعمة كيف تطلع معنا. هاي فكرة أول مرة بشوفها. والله. ايوه. هاي اللحمة نزيدها شوي. لأنه ليش؟ لا لأنه اللحمة هاي من الدهن والمي تبعتها بتنزل تتقلص. ايوه. عليك. مرتب. هاي الدجاجات عندنا كمان حضرة. بس ضل بس لحمة الخروف شوي صغيرة بس نقليها منيح. لسه بدي منك حبة الشومة هاي نفرمها ناعم. ناعم كي قديش يعني تقريبا نص؟ يعني هيك رباع نص على نص. هيك. بس هون بدنا نتأكد انه نصها كثير ناعمة. يعني هيك. إمارة. ايوه بالضبط. هون بنحط لنا شوية زيت عشان الخضرة عندنا ما تلزقش. كلهن قبل ما نرتب التمر عليهن مع اللحمة بنحركهن طبعا. نعمل خلطة نهار نديرها عليهن. يعني هيك معلقة ملح، معلقة كركم، جوز الطيب طبعا مفاعش ولا تعطي ريحة طيبة جوز الطيب. طبعا. كمون. هذول نديرهم كلهن هون عندنا. ايوه. والقرعة كمان. ايوه. كمان نفس الشيء إمار ولا؟ القرعة هيك بدنا نعملها على النص، النص نرفيعها. اوكي. وبعدين بنخلطهم كلهم مع بعض بنحركهم عشان ياخذوا كل الطعمات. بنقعد عليهن التمر، فوت على الفرن، نحط مي فيهن عشان تشرب الطعمات، لانه بدنا الخضره كمان تعشق من الطعمات اللي موجوده من البهارات اللي حطيناهم. فبنحط مي بنفوتهن على الفرن ربع ساعه لحمتين، وبعدين بنوطي الحم
عليهن كمان شي 25 دقيقة عشان نتأكد انه الخضرة، لانه اللحمة رح تستوي بسرعة والتمر هذا مستوي. هسه الطعمات كلها رح تنزل عنا على الخضر بالضبط. بس انا دقيق زعتر بلدي هذا ما بنلاقيهوش عندنا احنا كثير. هذا حلو بالسواق بالقرى، تلاقي كل الشغلات. الزعتر شيء اساسي عندنا في المطبخ طبعا شو كل بهاراتنا وطعماتنا يعني. كمان بينعمل السلطه لحاله مع حامض طبعا. هي عندنا اللحمه حاضره. ايه لا بدنا نحط كمان شيء كوسه او جزر لا. او لا ولا شيء، بس هدول باقي الشغلات نستعملها للطبخات الثانيه. هسه بدنا نحركهم هدول منيح مع بعض احنا. نزيد عليها المي. واحدة. هذول تحطهم على النار شيء يتقلبون ولا رأسا؟ لا هيك زي ما هني. احنا نحط مي هسه على ايوه هيك يكونوا مرتبات. هاي عندنا جاهزة للفرن. حاضرة للفرن. هسه بدي راس بصل منك. كيف نص انصاص دوائر يعني. هي. هاي الفريكة نحط نص الكمية أول شيء. نزيد جزر. دول بس بنزيد الزعترات عليهم كمان. البصل اللي عندك عليهم؟ لهون كمان يتوزعوا. ايوه بالضبط. هاي هذا جاهز. عندنا الطبخة الثاني كمان حاضر. تبهر شيء ولا؟ لا هسه المي بخلطة المي بنعمل لها خلطة لحالها مع المي بنبهرها. هيك الفريكة بتعشق الطعم. هاي عندنا كمان الوجبة الثانية. هسه بدنا نعمل المي أول شيء لأول وحدة. أو تحط البهار فيها يعني؟ لهون لا، احنا هون بهرناها، بالتالي بدنا نحط البهار فيها. احنا أهم شيء عندنا الخضرة بس تتغطى 3/4. هاي أول وحدة. بس احنا حطينا نص كمية الفريكة عشان نكمل المحلات اللي عندنا فاضية. الفريكة ناشفة يعني بدون ناشفة من غير شيء. المحلات الفاضية شو بنسوي؟ بنعبيها فريكة عشان بعد ما تحضر الطبخة الفريكة رح تنفش. ساعتها بين الجات هيك مليان عنا. ملح فلفل وجوز الطيب.
ايش كمية المي حطيتها؟ لتر تقريبا؟ لسه بنعبيها طبعا. احنا بدنا نحطها على حم عالي بالاول وبعدين نوطي الحم. السجاج باش ننسى كمان انه بنزل ايش؟ الا بنزل مي. ايوه. احنا حنحطها على حم عالي عشان ياخذوا لون. بعدين بنوطي الحم ل 160 للتنتين. هيك بنتاكد انه الخضره اول شيء استوت، انه اللحمه عندنا كميه قليله فتحس بالسرعه. بالضبط. هسه الشغله الثانيه اكل وحده؟ اكل وحده. طيب شو تمام احنا؟ تمام جاهزين. جود. لسه بنفوتهم على الفرن. هي اول وحده. اجيب لك الريشة. لا فيش حاجه بنحطها تحت. بنحطها تحت. لسه هيك عندنا حم 200 لمدة ربع ساعة، بعدين بننزل حملة 160 كمان 40 دقيقة 45 دقيقة تقريبا بكون جاهز. بكون التنتين جاهزات. مرفوع بهذا الشكل اللي بدك؟ منيح. شو اجيب لك بعد؟ شو نقطع البندوره ولا فلفل بندوره؟ فلفل هيك تكون سلطه ملونه خضراء حلوه. الفلفل كيف نقطعه بالطول؟ شوف صغيره بتخيل كمان ممكن بالطول. بعطينا منظر حلو يعني. هسه رح نفرم البصلات كمان معهن. تمام احنا جاهزين. بعد البندوره بنكون حاضرين. كل شيء جاهز. البندوره كيف كمان مكعبات ولا؟ بنفع شقف صغيره كمان يعني ما بقترش. هي لونها يعني اكثر رح يبين طيب هذا الشكل بالسلطه نفسها. هسه احنا بدنا نستنى هدول ليحضرون، وبس يحضروا بنخلط السلطات مع بعض عشان نحطهم دغري على الطاوله. لانه اذا حضرناها السلطه لسه رح تهبط هيك، وهذا كله خضار هون. نفضل السلطه اخر شيء على المحل يكون يعني نعصر الحمضات عليهم شويه ملح شويه زيت، بتكون السلطه عندنا فيكس. كل شيء جاهز للسلطه. طيب معناته ضل علينا لسه نستنى هدول ونحضر الطاوله عبين ما ضيفتنا توصل. تمام يعطيك العافيه. يعطيك العافيه انت.
تفضل. مرحبا. اهلا وسهلا مروان. اهلين يا هلا. هاي مخرج انت بدك تدور على مخرج تحكي تصورش محضر حالي وشي. احنا مروان هاي اليوم عاملين برنامج في بيتنا شيف. مرحبا، كيف حالك؟ عاملين لك وجبه كمان. تسلم. مشان اقول لك شكرا على كل شيء عملتي وكل شيء عم تعملي وكل شيء بدك تعملي. احنا واجب علينا. اهلا وسهلا. ان شاء الله يقدرنا ونوصل الاشياء اللي احنا بدنا نوصلها لاحفادنا ولاولادنا وتكون فايده للمجتمع ان شاء الله. ان شاء الله. تفضلي. تفضلي مروان. تفضل. مرحبا. حالكم ان شاء الله مبسوطين. يا هلا بصحتكم. تفضل يا خير. تفضل. حال الشباب. اهلا يا هلا. هون مروان. تفضل. اهلين. صحة. هي هيك اليوم حضرنا وجبة، احنا قضينا كل النهار مع بعض وجبنا اغراض وتحدثنا كثير وحكينا عنك كثير احنا. شكرا. عن كل عطائك وكل نهار بسيرتك الله احنا. يخليكم ان شاء الله. ان شاء الله تكون يا رب سيرة طيبة للجميع. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. إيه، حضرنا لك هيك شوية فريكة مع دجاج بالفرن وفيها لحمة خروف كمان بقلبها. يسلموا. وهي التمر محشي لحمة مع بهارات. سلم ايديكم كله. شكرا إيه، كثير. ونوعين سلطة كمان. هو ساعدني كمان بارك الله بالاكلات. فيكم. جارنا هو ابو الاكل ابو السلطه وابو الاشياء بدك تقول لي عنه. سلم ايديكم والف شكر لكم. نصب لكم. لا يا عمري حبيبي. الله يخليك. سلم ايديك. هاي طبيخ شباب ولا طبيخك انت؟ لا، طبيخ الشيف. هو الشيف الياس. هو جاب هذا برنامج. اهلين. احكي لك شوية فريكة. إيه شوي صغير يا عمري. حبيبي. تفضلي. يسلموا. بارك الله فيك. صحة وهنا. بدي اترككم تاكلوا انا ونكمل حديثنا كمان شوي. صحة وهنا. خير على بالك. يسلموا. سلم ايديك. تفضلوا. كيف كانت المفاجأة؟ مفاجأة حلوة كثير فيكم. الله يخليكم يا ربي. والأكلات كيف كانوا؟ الحمد لله كثير. مناح؟ زيكم الحمد لله. صحة وهنا. أهلين على قلبك. احنا كيف حكينا لك كنا اليوم خلال النهار يعني. نعم. كل النهار حكينا كمان كثير عنك طبعا. نعم تسلم. عن بارك الله عطائك يعني، فيك. عن مساعدتك تسلم. يعني. ولا شيء. لا بس حاب اسمع منك كمان الشغلات انا. لا احنا بنعتبر حالنا بالنسبة للجدار وبالنسبة للكنيسة ما عملناش شيء. احنا بنعتبر حالنا شيء هذا مقدس للبلد، مش بس للطائفة. هذا شيء مقدس للعبادة الله. احنا مبسوطين كثير. وبعدين المنظر صار حوالينا احلى واحنا جيران يعني. ما فيش فرق بيناتنا شيء. حتى لو هدوا حيط الصالون، وانا قلت لهم بتقدروا تهدوا حيط الصالون وتفوتوا على الكنيسة من حيط الصالون. فيش مشكلة. هاي احنا العطاء ترشيحة مش من اليوم، من زمان. فيش عنا فيش هاي النهضة. ترشيحة كل عمرها متقدمة، كل عمرها راقي، كل عمرها يعني أفكارها مش قرية ترشيحة اللي هي مدينة بتنعد كانت زمان. كرسي الجبل كانوا يقولوا لها. وكانت راقي كتير. كانوا جراء الأجوار يقتلوا القتيل ما يصلش للمركز البوليس، يحلوها قبل ما ينزلوا، قبل ما يروحوا على مركز البوليس. الجوار القرى اللي حوالينا. ما شعرناش ولا مرة إنه في أشياء اللي هي مثلا مناقضة، إنه هذا فلان هذا مسلم وهذا مسيحي. فيش هذا. بس الناس اليوم بتعطيش بتساعدش بعض يعني. أنا بقول لأنه بتوقفش مع بعض يعني. الأخ اليوم بوقفش مع أخوه. هذا قمة الجهل. لأنه الإنسان أخو الإنسان. الإنسان قديش بيقدر يعطي وعنده قدرة يعطي بحياته إشي منيح يعطي. والله يقدرنا على العطاء المنيح ان شاء الله الكل. ان شاء الله تضلي كل عمرك تعطي. تسلموا. ان شاء الله بنوصل الرساله لكم لاحفادنا ولاولادنا والشيء اللي تمشوا انتم بطريق صحيح. ما يهمكنش هاي الاشياء اللي عم بتصير وهاي الاشياء والاعداء والقتل والشيء. هذا كله جهل مش ثقافي. بس بتحس عندنا بنلخصها فيش مسلم مسيحي من عيله كذا من عيله كذا، كلنا اولاد ترشيح. هيك بنعد بعضنا. يعني خالتي خالة مش مهم مسلم ولا بتقول له خالي. اولاده بيقولوا لي اسا اولاده عمتي. انا بشعرش. انا كثير لي اصحاب من اخوان المسيحيه اكثر. هذيك المره زرت يمكن 11 بيت. هدول بيقدروش يروحوا ويجوا.
كل سنة بزورهم مرتين ثلاثة، اللي بقدرش يروح ويجي، فرقش عندي مين. هاي وضعنا، احنا لازم نتعايش مع بعض، لازم نكون اخوه. لمن انا فرحي فرح جيراني وكرهي كره جيراني. صح مزبوط. الله يديم المحبه ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. عليكي. وترشيحه شو ما حكينا عنها قليل حبيبي.